ده اشهر واحد بيعمل فواكه اللحوم في عابدين. حبيبي يا رسول الله. الجيار لا يختشي. مش كده يا مؤمن، جبنا على السحور. ظبط وكلمني ظبط وكلمني. طبعا الكلمه دي بنقولها لاصحابنا لما بنكون عايزين نخرج معاهم. فالحمد لله يعني بفضل الله بعد 3 سنين اتفقت انا واحمد صاحبي اللي احنا نتقابل. بس بعد 3 سنين بس هو لسه ما جاش لحد دلوقتي. فمستني ده كله، الدنيا زحمه بقى طبعا في وسط البلد. فنستناه بقى كده واعمل له مفاجاه. وصل الحمد لله، اخيرا اخيرا وصل. يا جدعان ربنا حرام. تركب مستودع تعمل انت عينات منين؟ الحمد لله اخيرا بعد 5 ساعات جه اهو. عامل ايه؟ وحشني والله. بعد 3 سنين ها؟ بعد 3 4 سنين مخلصين من امتى؟ خلصنا جيش 23 اتفقنا ان احنا النهارده نخرج. مع اننا قايلين من قبلها اصلا وربنا بنظبط يا جماعه الخروجه دي من حوالي 3 سنين. هو كل ما كلمني اقول له ظبط بس وكلمني. بنظبط وبنكلمني فاهم من حوالي 2.5 3 كده يعني. بص بقى بمناسبه الخروجه الحلوه دي اكلك اكله حلوه قوي. يلا بينا. خمن هي ايه؟ يلا بينا ايه؟ ها يلا حته حرشه كده. آه. وطبعا اكل حرشه يعني بيجه. ودي كانت اول تجربه ليا البيجه، بصراحه الاكل كان طعمه تحفه. الشوربه طعمها حلو قوي على فكره. وما ننساش طبعا الويسكي الحلال، بس خلي بالكم عشان حرقه موت. والممبار بجد تحفه، والخلطه اللي فيها 10/10. حبيبي يا رسول الله. الجيار لا يختشي. مش كده يا مؤمن، جبنا على السحور. عايز تسيفن بقى؟ انا ما اعرفش ايه ده بس هو طعمه حلو. المفروض كوارع صح؟ وبجد الكوارع عندهم في حته تانية خالص. وما تنساش تعمل لك سندوتش مشكل ودوس بقى يا معلم. ورقة اللحمة دي اديها 10/10، جربوها على ضمان. جامده. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد.